Bonjour à tous, aujourd'hui on va commencer le cours de Python. Donc اليوم ان شاء الله غادي نبداو le cours ديال Python. Donc avant de commencer غادي نديرو واحد l'introduction. Donc شفنا في les algorithmes انه l'algorithme هو كيفاش طريقه كيفاش نحلو المشكل. دونك لوبجيكتيف ديال داك لو كور ديال l'algorithme هو نديفلوبي واحد ليسبري d'analyse ou l'esprit logique. Donc كيجي le client كيجي مع un problème ou bien un besoin واحد le besoin وخاصني نعرف كيفاش نحل داك المشكل. Donc comment faire pour résoudre le problème. هادوك les instructions suite une séquence d'action اللي غادير باش تحل داك المشكل كيتسمى algorithme. و par la suite درنا traduction ديال l'algorithme vers un programme. باش نديرو داك الترجمه من الالغوريثم للبروغرام كنخدمو لونغاج دو بروغراماسيون وحنا غنبداو بيتون. دونك كاين بيتون كاين سي جافا سي شارب بي اش بي اي دوطر لونغاج دو بروغراماسيون. في هذا العام غادي نقراو بيتون. دونك بيتون اوسي دونك في لي زونيفرسيتي كيقراو بزاف السي حيت فيه دي نوسيون دو باز كاملين ديال لونغاج دو بروغراماسيون. Donc, Python, c'est un langage de programmation اللي غادي يخليك تقاد واحد البروغرام اللي كيتيكزيكوتا سوغ لا ماشين. دونك l'algorithme راه ما كيتيكزيكوتاش في لا ماشين، هو غير لا ميثود كيفاش كنحل المشكل. البروغرام هو سويت داكسيون ou bien suite d'instructions اللي كيتيكزيكوتاو في لا ماشين. دونك كاين l'interpréteur ولا الكومبيلاتور. دونك هاد لي دو كيحولوا اللونغاج دو بروغراماسيون لونغاج ماشين وكيتيكزيكوتا في لا ماشين ديالنا. دونك بيتون سي ان لونغاج دو بروغراماسيون لارجمون اوتيليزي انتربريتي. شرحنا لا ديفيرونس ما بين لانتربريتاسيون مع الكومبيلاسيون. دونك لانتربريتاسيون هي انه كتحول شكل ليني دو كود لكود ماشين وكتيكزيكوتي دونك ليني بار ليني الكود ديال كيتيكزيكوتا ليني بار ليني. الكومبيلاسيون هي كياخذ باغ اكزومبل سي ان لونغاج كومبيلي دونك كيتحول البروغرام كامل وكيتحول الكود ماشين وكيتيكزيكوتا. هذا بايثون كيتيكزيكوتا ليني بار ليني. هو اورينتي اوبجي. هاد لا نوسيون غنتعرفوا عليها في البروغراماسيون اورينتي اوبجي. Et c'est un langage de programmation de haut niveau. Donc قلنا الفرق ما بين langage de programmation de haut niveau هو اللي كيكون côté développeur يعني côté développeur ou bien programmeur ou de bas niveau هو côté machine côté microprocesseur. Donc langage اللي كيتيكزيكوتا côté microprocesseur ou bien côté machine. Donc exemple اللي هو دو هو نيفو اي دو با نيفو باغ اكزومبل سي كيكون كوتي ديفلوبور وكيكون كوتي ماشين. لانكونفينيون اللي كاين في بيتون انه كاين في كوتي هو نيفو يعني كوتي ديفلوبور ولكن ما كاينش في كوتي ماشين. في كوتي ماشين كاين سي. دونك بارمي لي زامبليمونطاسيون ديال بيتون لامبليمونطاسيون بار ديفو هي سي بيتون. دونك بيتون كودي بار سي. Donc Python a été créé en 1991 par Guy-Devin Rosson. Donc هذا واحد كاين في البيبا. Donc Python est principalement utilisé dans trois domaines. Les trois domaines اللي كاين فيهم بزاف Python اللي كنخدموا فيه Python هو développement web en utilisant واحد le framework اللي هو Django. Data science كنخدمو في البيك داتا بمعنى لاناليز دي دوني فولومينو. دونك لي دوني اللي هما كتير دونك كتكون واحد لا باز دوني كثيره قاعده البيانات اللي هي كثيره. دونك كنخدمو البيتون باش نديرو داك التريتمون او بيان لاناليز ديال لي دوني. سكريبت دونك هنا في السكريبت هو سكرابين بمعنى الا بغينا نكوبيو لي دوني دان سيت ولا نتريتيو ان سيت ناخدو منو دي دوني انسي دو سويت. دونك هو سكرابين هذيك هي كاين المعنى ديال سكرابين. بيتون اي ابسون او رارمون فو مي بيتون ما كنلقاوش بزاف في البروغراماسيون دو با نيفو يعني كوتي ميكرو بروسيسور وما كنلقاوش بزاف في لي زابليكاسيون موبيل.
Donc les applications pour appareils mobiles ما كنلقاوش في développement d'applications mobiles ولكن ممكن نخدموا عاوتاني هاد جانجو اي دوتر اوتي ومن بعد نحولوه لديزابليكاسيون موبيل بمعنى ممكن يكون يعني ابليكاسيون ويب ادوبتي للموبيل. لا ديغنيير فيرسيون اللي غنخدموا بها هي بيتون 3 دونك كاين بيتون 2 وحنا غنخدموا ببيتون 3 اي لا فيرسيون لا بلو ريسونت دو لونغاج. دابا بري هاد لانتروداكسيون غادي ندوزو لي كونسيبت دو باز دونك لو كونسيبت دو فاريابل. Donc, une variable, c'est un espace mémoire de l'ordinateur qui sert à stocker certaines valeurs dont nous avons besoin dans notre programme. Donc, la variable, c'est une case mémoire ou bien espace mémoire qui permet des données, donc pour stocker des informations ou bien des valeurs. La variable est en effet un espace mémoire précis de l'ordinateur. On peut retrouver l'adresse de ce site donc espace mémoire à l'aide de id de variable. Donc la fonction id variable كتعطيك l'espace كتعطيك l'adresse mémoire ou l'adresse mémoire ديال هذيك la variable بمعنى فين مخبيه. Donc prenons l'exemple suivant. Donc x égale à 0 print x. Donc هنا غيافيشي la valeur ديال x donc la variable سميتها x. Donc هذه l'affectation حطينا فيها لا فالور 10 دونك برينت اكس غيافيشي لا فالور ديال اكس و برينت اي دي دو اكس غيافيشي البلاصه لادريس ميموار فين كاينه في الميموار ديالي. دونك جيكزيكوت هاد ليكزامبل دونك هنا عطاني لا فالور 10 وراه مستوكيه في هاد لادريس ميموار. دونك هذه كتسمى اون افيكتاسيون سامبل يعني كناخذ واحد الفالور كنستوكيها في واحد لا فاريابل. كاينه ما يسمى بالافيكتاسيون سيمولتاني بمعنى غنخبي سيمولتانيمون دي فالور. دونك هنا في اكس غندير فيها 10 في ايكغيك غندير فيها 15 وفي زد غندير فيها 20. دونك ممكن نخدم لي فيرغول وشاك فالور كتستوكا في الفاريابل كوريسبون. دونك اكس la valeur ديالها 10 y la valeur ديالها 15 و z la valeur ديالها 20. باش supprimer le variable je peux utiliser le mot clé ou bien l'instruction del. del هو delete هو supprimer. donc pour supprimer une variable on utilise l'instruction del. وفي هذا لو كود غيعطيني erreur. علاش error؟ حيت x تيغال ا 10 هنا خدا la valeur 10 هنا سوبريميت فاريابل اكس ما بقاتش اكس معرفه عندي. دونك من بعد هاد لا ليني ما عنديش الحق نستعمل اكس وجيت درت برنت اكس دونك غيعطيني ايرور غيقول لي لو نون اكس ما كاينش. دونك نيم ايرور نيم اكس از نوت ديفايند. دونك هاد اكس ما بقاتش. دونك اكس الاولى سي بون ديال اكس حتى لهنا مزيان ولكن من بعد ما عنديش الحق نستعمل هاد الفاريابل اللي مسحتها. دونك هذه لا سوبريسيون دون فاريابل كنستعمل لو مو كلي ديل. دابا ندوزو لواحد نوسيون اللي خاصكم تعرفوها ان بيتون سونسيبل لاكاس. دونك il faut noter que le nom de variable est sensible à la casse. دونك ما يمكنش الا درت اكس مينيسكول نعيط على برينت اكس ماجيسكول. هذه غيعطيك ايرور حيت هاد لا فاريابل اكس ماجيسكول ما معرفاش. دونك خاصك ترد البال لي نون دو فاريابل. دونك الا مينيسكول كتكتب بالمينيسكول الا هما ماجيسكول كتكتب بالماجيسكول الا مخلطين كتكتب اكزاكتومون لو ميم نون. دونك هنا نيم اكس اون ماجيسكول از نوت ديفايند دونك راه ما معرفش. دونك il est sensible le nom de variable est sensible à la casse. دابا غنشوفوا l'instruction de sortie ولا l'équivalent هاد print هي l'équivalent ديال afficher. donc print هي l'équivalent ديال afficher un message. print invoqué avec plusieurs arguments les renvoie tout sur une seule ligne mais un espace entre les arguments produits de sa propre initiative. donc اشنو بغى يعني هنا انه برينت الى عندك برينت افيك بليزيور ارغيومون اوتوماتيكمون كيدير ليسباس بيناتهم. دونك كيدير ليسباس غيدير بونجور اسباس تو اسباس لو اسباس موند. دونك غيدير بونجور تو لو موند
وغيدير لي زيسباس اونتر لي زارغيومون. دونك بار ديفو كيدير هاد القضيه ديال دونك كيدير لي زيسباس. الا بغيت نبدل هاد لي زيسباس ندير فيها شي حاجه اخرى كاينه لا بوسيبيليتي اون اوتيليزون لارغيومون سيب. دونك في برنت كاين دو موكلي اللي ممكن نخدموهم اللي هو السيب اللي هو السيباراتور، يعني هذاك الكلمه اللي غادي تفرق ولا هذاك الكاركتير اللي غادي يفرق ما بين الكلمات، واند هو الاخر ديال هذا، حيت هذا بار ديفو كيعطيك الى كيافيشي لو ريزولتا اي il retourne à la ligne وكيرجع للسطر. دونك لو موكلي هاد سيب est utilisé comme séparateur qui sépare les objets imprimés. L'exemple par défaut la valeur ديال سيب هي espace. Donc par défaut la valeur par défaut ديال سيب هي هاد l'espace اللي كيتافيش هنا. Supposons بدلتو باندرسكور، دونك هنا غيافيشي ليا بونجور اندرسكور تو اندرسكور لو اندرسكور موند. دونك الا درت سيب هو اللي غادي يفرق ليا ما بين هاد لي زوبجي. دونك سيب الا درت فيها 3 زيتوال غيعطيني بونجور 3 زيتوال تو 3 زيتوال لو 3 زيتوال موند. دونك جيكزيكوت، دونك عطاني لو ريزولتا كيما قلت. دونك بونجور اندرسكور تو اندرسكور لو موند انسي دو سويت. دونك هذا السيباراتور وما عندكمش الحق انهم ديو هذا السيباراتور الاول. دونك سيبو اند هما لي ديغنيي اليمون، ماشي مشكل تبدا باند ومن بعد سيب ولا سيبو اند، ولكن ما عندكش الحق تزيد دي زوبجي ابري لا ديكلاراسيون ديال هاد لي دو ابري لوتيليزاسيون ديال سيبو اند. اند كما قلنا راه بار ديفو هاد برنت احمد غيعطينا بونجور احمد. دونك هنا بار ديفو كيرجع للسطر. دونك الا بغيت نبدل هذا البرانسيب ديال رجع للسطر جي لو دغوا اون اوتيليزون لو موكلي اند. دونك هنا كندير برنت بونجور اند اسباس. دونك لو ريزولتا ديال هذا غيكتب ليا بونجور وعوض ما يرجع للسطر غيدير واحد ليسباس ويافيشي احمد. دونك بدلت داك البرانسيب بار ديفو ديال برنت اللي هو غوتورن على ليني لو ديرنيير كاركتير. دونك في هاد ليكزومبل بونجور اند درت فيها ايطوال يعني غيدير ليا بونجور ايطوال، يعني اخر كاركتير اللي غيدير في هاد الجمله هي ايطوال، ومن بعد غيافيشي هاد لو ريزولتا حداه. دونك يعطينا بونجور ايطوال احمد. دونك هذا لو برينسيپ. الا دابا مشيت باغ اكزومبل خدمتهم بجوج، دونك غندير باغ اكزومبل بونجور تو لو موند. درت هنا فيرغول ودرت سيب تيغال ا اند ندير واحد القضيه غنجيب هادو لهنا. دونك هذا شنو غيعطيني؟ كنشوف شنو عندي هنا. دونك عندي سيباراتور هو اندرسكور، دونك غيعطيني بونجور اندرسكور يعني التيري ديال 8 تو صافي ساليت هنا ساليت لي برانت بونجور تيري تو، ومن بعد غيافيشي في هاد اند في الاخر غيافيشي ايطوال، ومن بعد غيافيشي لو اسباس موند. دونك بونجور تيري تو ايطوال لو. دونك هنا راه ما كاين لا سيب لا اند، دونك لي بار ديفو غيكون اسباس دونك لو موند. دونك هذا هو لو برانسيپ ديال سيب اند. سيب هو داكشي اللي كيكون ما بين لي اليمون مع اليمون، و اند كتبدل به البرانسيپ ديال غوتورن على لين اللي كيكون بار ديفو في برنت. l'instruction d'entrée input هي l'équivalent ديال lire. Donc il y a pour demander à un utilisateur de saisir une valeur, donc où le type de retour c'est toujours string. Donc هاد input toujours كيرجع لينا string. كاينه اون ميثود الا بغينا نحولوه لانت وبغينا نحولوه لفلاوت وسترينغ، كاينه اون ميثود. دونك ميساج تيغال input دي بونجور، دونك ميساج. دونك هذا غنطلب لوتيليزاتور انه يسيزي لو مو بونجور،
ومن بعد غنافيشي داك لو ميساج اللي دار. دونك هنا كيما شفتوا هذا الانبوت، دونك غنكتب ليه بونجور اونطري وغيافيشي داك بونجور اللي كتبت ليه. دونك بور دوموندي ان اوتيليزاتور دو سيزير اون فالور كنديرو هاد لو مو كلي انبوت اللي هو ليكيفالون ديال لير. وهنا كيما شفتوا عوض ما كنديرو ديك القضيه ديال اكرير دي بونجور لير ميساج، هنا كنديرو ديريكتومون لي ميساج الميساج اللي غادي تافيشا. دونك غادي يعرف اشنو غادي يسيزي هنا. دونك دي بونجور دو بوان هذا ميساج وكيتسنى لا فالور اللي غتعطيه. دونك كما قلنا لو تيب دو روتور خاصك تعرف انه ديما هو سترينغ ديما شين دو كاركتير. دابا ندوزو كيفاش غادي نحولو هذا الا بغينا نحسبو الانت والفلاوت انسي دو سويت. دونك كاين ما يسمى ترونستيباج او لا الكاست. دونك الكاست بمعنى نحولو هذا ديال انبوت اللي هو سترينغ نحولوه لانت. دونك كاينين لي فونكسيون انت فلوت str. دونك انت كتحول كونفيرتير بيرمي دو كونفيرتير لي زارغومون اون اونتيي. فلوت في لو طون ولا لي نومبر ا فيرغول ولا لي ريال. str هو شين دو كاركتير. دونك سوبوزون انني بغيت نكتب ان بروغرام كي بيرمي دو كالكولي لا سوم دو دو زونتيي. دونك خاصني نطلب لوتيليزاتور يعطيني لا فالور ديال ا نحولها لانت ونقول ليه عطيني لا فالور ديال بي ونحولها لانت ومن بعد ندير الكالكول. دونك هنا نعطيه 15 نعطيه 12 دونك عطاني 27. سوبوزون ما درتش هادي سوبوزون ما درتش هادي. دونك هادي كتعطيني كونكاتيناسيون بمعنى الا درت 15 ودرت 12 غتعطيني 1512 حيت هادي زائد هادي بمعنى كتعطي كونكاتيناسيون كتزديهم ماشي كتحسب لا سوم. دونك الا بغيت نحسب لي زونتيي ولا لي فلاوت دونك خاصني ندير الكاست. دونك 15 12 كتعطيني 27. دونك دابا ندوزو لي تيب دو باز. Donc les types de base les kainin في Python, donc il existe plusieurs types de données. Donc par exemple les nombres entiers, les homa int, les nombres réels, les homa float, les nombres complexes, les homa complexes, yani l'imaginaire, boolean, les homa bool, vrai ou faux, les غيولي true false, chaîne de caractères, les homa string, liste. غنشوفوا لو تيب ليست لي تuples et les dictionnaires. Donc aujourd'hui غنشوفوا غير هادو nombre entier réel complexe boolean chaîne de caractères و par la suite غادي نشوفوا ليست مع tuple مع dictionnaire. دونك لي زونتيي اللي هما int. دونك اشنا هما لي زونتيي ولا كنسميوهم integers بالانجلي ديزيني لي نومبر سون فيرغول اللي ما فيهمش الفيرغول سواء الا كانوا بوزيتيف او بيان نيجاتيف. دونك 5 ناقص 7 100 ناقص 100 انسي دو سويت. دونك بوزيتيف و نيجاتيف. كاين واحد لا فونكسيون كي بيرمي دو روتورني لو تيب ديال ليليمون. دونك هذا ا تيغال ا 5 برينت ا برينت تيب دو ا. دونك هنا غيعطيني لا فالور في هاد لانستركسيون غيعطيني 5 وفي هاد لانستركسيون غيعطيني لو تيب هو انت. دونك 5 classe int. Donc le type de l'élément est entier. Donc les nombres binaires, octal, hexadécimal. Donc il a besoin de traiter le nombre en tant que binaire quand ça 0b ou bien 0b. 0o pour les octales, 0x soit majuscule soit minuscule pour l'hexadécimal. علاش كنعطي هذه ولا هذه حيت قلنا ان بيتون سونسيبل لاكاس ولكن في هذه كيعتبروهم بحال. دونك هذا راه بينير هذا اوكتال وهذا اكساديسيمال. برونون لو كا هاد ليكزومبل سويفون. دونك عندنا برانت 11 برانت 0 بي 1 0 1 1 0 او يعني لوكتال 13 0 اكس بي.
هادو كاملين غيعطيو 11 11 11 11 حيت ليكيفالون ديال 11 في البينير هي 1011 ليكيفالون ديال 11 في لوكتال هو 13 ليكيفالون ديال 11 في ليكساديسيمال هو بي. لو دوزيام تيب اللي شفناه هو لي ريال او فلوتون. دونك هاد لي ريال او فلوتون هما floating numbers. Donc floating numbers c'est les nombres à virgule soit il كانوا positif soit كانوا négatif. donc اللي فيهم الفاصله donc كنديروا الفاصله بالبوان اللي فيهم الفاصله اوتوماتيكمون راه يلي دو تيب float. donc جوج فاصله 5 سي دو تيب float. les nombres complexes. donc les nombres complexes هما كيكونوا toujours syntaxe suivante. donc a z est égal à a plus bi. donc هنا كنكتبو g. donc جوج فاصلة 5 plus 5 g. la partie réelle هي جوج فاصلة 5 و la partie imaginaire هي 5. donc le type غيعطيكم complexe. la valeur غيافيشي la valeur كلها و غيعطيكم هنا complexe. of point réel يعني la variable point la partie réelle كيعطيك 2,5 و x point imaginaire يعطيك 5.0. علاش قلت لك 5.0 حيت هادو كاملين بدو تيب réel. donc يرجعوا لك لو تيب réel. donc c'est le résultat souhaité. donc هنا عطاني le nombre complexe هنا le type هنا la partie réelle و هنا la partie imaginaire. Le quatrième type, donc je fais le type entier, réel, complexe. D'abord, غنشوفو boolean. donc boolean في la logique كما شفنا في les algorithmes شفنا vrai faux. وفي بايثون هادوك vrai faux كيتحولوا ل true false. خاصكم تردوا البال لهادي. donc true t en majuscule, false f بوحدها en majuscule. donc true false t en majuscule f en majuscule. إلا جاب الله درت شي حرف آخر en majuscule راه غيكون عندي ليرور في الالغوريثم ديالي. donc يقول لك la variable n'existe pas. donc x reçoit true t en majuscule, y reçoit f en majuscule. هنا في print غيافيشي ليا true espace false. donc true espace false. في لو تيب غيافيشي ليا bool اللي هو boolean. donc true false الاولاني راه x دو تيب boolean والثاني راه دو تيب boolean. بعض المرات الى عندك true false في دي كالكول ماتيماتيك. donc الى عندك دي فورمول اللي فيهم في الماتيماتيك باغ اكزومبل الى عندك true و false true كتحول لواحد و false كتحول لزيرو. فهاد لوكا باغ اكزومبل true هي واحد زائد واحد كتعطيك جوج زائد زيرو كتعطيك جوج ترو في ترو كتعطيك واحد. دونك غتعطيك في الريزولتا هنا 3. دونك تو peut être converti automatiquement en 1 false en 0 في دي كالكول ماتيماتيك. دونك هنا قلنا 3. دونك لو ريزولتا اي 3. لي شين دو كاركتير. دونك من بعد ما شفنا لونتيي الريال كومبلكس بوليان غنشوفو لي شين دو كاركتير اللي هما string. دونك شين دو كاركتير اي حاجه كتكتب اون طونك تكست كلمه او بيان فراز انشي دو سويت ان مو اون فراز انشي دو سويت. دونك اللي فيها لي كاركتير دونك سي ان تكست. اس تيغال ا بونجور تو لو موند. دونك برنت اس هنا غيافيشي ليا هاد لو ميساج و برنت تيب دو اس غيافيشي ليا كلاس اس تي ار بمعنى string. دونك بونجور تو لو موند كلاس str. ومن بعد غنشوفوا واحد الدرس كي كونسيرن لي سترينغ لي فونكسيون اللي فيهم كيفاش نحسب دو كالكولي لو نومبر دو كاركتير كومون اون بو انفيرسي لي زيليمون ريشيرش انسي دو سويت. دونك كاين واحد لوبجي اخر اللي سميتو لوبجي فيد. دونك نان اللي هو نول ليكيفالون ديال نول بمعنى ان لوبجي اكس خاويه. دونك اكس خاويه لو فيد ماشي اسباس ماشي زيرو مي لو فيد. دونك برنت اكس غيافيشي نان او تيب دو اكس هو سي نان لوبجي نان تيب. دونك هذا لوبجي فيد.
دونك حتى لدابا شفنا انه في لي تيب دو باز شفنا لي زونتيي اللي هو انت غيال اللي هما ا فيرغول لي نومبر اللي فيهم الفيرغول هما فلاوت لي نومبر كومبلكس بوليان شفنا بول اي شين دو كاركتير هو سترينغ